Аллахьэу гукӏэгъущӏэу гукӏэгъу зыхэлъым и цӏэкӏэ тыублэн. أعزائي الطلاب، نبدأ اليوم بدرس جديد، أما الحرف هو نفس الحرف الدرس السابق مع تغيير طفيف. الحرف الدرس من فوق غو، غو وغو، غو وغو. اثنيناتهم ما إلهم بشكل منفرد، ما إلهم معنى. غو ممكن يكون اسم جحر، وكر، مغارة صغيرة لحشرة كذا، ولكن يعني لحالهم ما في، بيجي لواحق أو سوابق. كلمات الدرس من اليسار. تغواس، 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 تغواس البارحة. كلمة ما مركبة، موحدة، كل اسمه تغواس، تغواس البارحة. تيغو، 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 تيغو مركبة من كلمتين. تي نحن، يغوغ اجتهاد، تيغوغ نجتهد، تيغوغ نجتهد. تيغوغ إذن مركبة من كلمتين سابقة اللي هي تي، التاء ضمير الشخص المتكلم في حالة الجمع، لأنه سيغوغ أجتهد، أنا أجتهد، تيغوغ نحن نجتهد، ويغوغ أنت تجتهد، شويغوغ أنتم تجتهدون، إلى آخره. إذن تيغوغ نجتهد، تيغوغ نجتهد. تيغوغز، تيغوغز. آها، يغوغ معناته اجتهاد، يغوغ اجتهاد. تيغوغ نحن نجتهد. كلمة ز هون إلى ثلاث معاني، ولكن المعنى المقصود هون وبينما نحن، أو باجتهاد، باجتهاد. تيغوغز ونحن نجتهد، ونحن نجتهد. مثلا تيغوغز تيجا، نحن نقرأ ونحن نجتهد، أو نقرأ باجتهاد بهالمعنى. إذا الز زمانية، تيغوغز زمانية، معناته ونحن، مثل الحال يعني باللغة، ما يقابل الحال باللغة العربية تقريبا. تيغوغز ونحن نجتهد. الكلمات اللي باليمين نكبغ، نكبغ، نكبغ له معنيين مركبة من كلمتين، وإله أيضا عدة معاني. نكبغ، نك وجه، وجه، نك وجه، بغ عريض، نكبغ عرض الوجه. مثلا ينكبغ سلغو، يعني شفت وجهه بالكامل يعني. أما ينقو سلغو شفت وجهه بس ما بالكامل، أما ينكبغ سلغو شفت عرض وجهه أو عرضه بالكامل. هون كمان بيقصدوا في صفحة، صفحة الكتاب، صفحة الكتاب نكبغ. مثلا اتشراكس بيقولوا، مثلا، قج اتشجم يصف خم يانقخر نكبغك، أو بدون يانقخر نكبغك. يعني سكان الشرق الأقصى وجوه مسطحة، وجوه مسطحة. كي تغمى يانقخر نكبغك. وجوه الصينيين كيتا صيني، كيتا خم يانقخر نكبغك، معناته وجوه مسطحة. إذا نكبغ معناته صفحة كتاب، ومعناته أيضا، وجه الإنسان. نكبغ. نكبغاج، ج لحق، لحق ج، جرق، جرق، بمعنى جديد. نكبغاج صفحة جديدة، نكبغاج صفحة جديدة. نكبغ، نكبغ معناته وصفحة نكبواج صفحة جديدة. هاي كلمة له شي 17 معنى، راح يمر معكم بس ما بهالصعوبة، هو بفسر حاله بحاله بالكلمة نكبواج. الكلمة اللي تحته تشم غبشنو، تشم غبشنو، شغبشن نسيان، شغبشن نسيان، شغبش انسى فعل أمر، شغبش انسى، شغبشن نسيان مصدر، يعني مصدر الكلام. تشم غبشنو، ت نحن، شغبشن نسيان، الميم كسرة اجى بالكلمة معناته نفي لكي لا ننسى. تشم غبشنو لكي لا ننسى، تشم غبشنو لكي لا ننسى. معلش منعيد تركيب الكلمة أعزائي الطلاب. تشم غبشنو، ت ضمير الشخص المتكلم نحن، خاصتنا نحن. شم غبشنو، شغبشن نسيان، شم غبشن، شم الميم كسرة في نصف الكلام والبي في آخر الكلام أدوات نفي باللغة الشركسية. هن الأدوات النفي الوحيدتين باللغة. تشم غبشنو، تشم غبشنو لكي لا ننسى، لكي لا ننسى، تشم غبشنو لكي لا ننسى. عنوان الدرس: يجنم تيغوغو، يجن قراءة، يج اقرأ، يجن قراءة، يجنم، يجنم الميم هذا بيجي مع اسم مجرور مع حروف الجر من إلى، على، عن، في، إلى آخره، مع حروف الجر. يجنم تيغوغو، بالقراءة نجتهد، في القراءة نجتهد، نجتهد بالقراءة يعني بهالمعنى. يجنم بالقراءة، تيغوغو نجتهد، تيغوغو نجتهد، نحن نجتهد. التي ضمير خاصتنا، تيغوغو نحن، تيغوغو نحن نجتهد. الدرس ت يجاكو تكو، ت يجاكو تكو، ت نحن، يجا قراءة، كو بصير اسم فاعل، كو بصير اسم فاعل على وزن فاعل. مثلا أكل، الفاعل تبعه آكل، شرب شارب، قرأ قارئ، درس دارس، نسي ناس، إلى آخره. اسم الفاعل هون بصير كو معناته اسم الفاعل. يجن قراءة، يجاكو قارئ أو للقراءة، لجن عمل، لجاكو عامل. مثلا دأون يستمع، دأواكو مستمع، يبثن يرى، يبثاكو ينظر إليه يراقبه إلى آخره. تيجاكو تكو نحن، تكو نذهب، كن كن كو اذهب فعل أمر، تكو معناته نحن نذهب، ضمير المتكلم في حالة الجمع. تكو ت يجاكو تكو نحن نذهب للقراءة، للقراءة، نحن نذهب للقراءة. إذن كلمة كو مع الفعل بصير اسم فاعل. اسم فاعل بالعربي بصير على وزن فاعل إذا كان ثلاثي، أما إذا كان رباعي على البدء يصير غير وزن. ما فيه، نحن ما بدنا ندخل هلا باللغة العربية، ولكن يجاكو، يجاكو معناته للقراءة، للقراءة أو قارئ. يجاكو قارئ، أيوة، للقراءة أو قارئ. أيوة. تيغوغ تيجا، يغوغ اجتهاد، تيغوغ تي نحن، تيغوغ إجازة هون معناته تيجا نقرأ، تيجا يجا يج قراءة، تيجا نحن نقرأ. إذن هون نحن نحن نقرأ باجتهاد. ز اجى معناته حال، مثل الحال باللغة العربية تيغوغوزا. كيف تاشتو ويجا تيغوغوزا تيجا. كيف تقرأ؟ نقرأ باجتهاد. تيغوغوزا تيجا. تيزغاجرم قيواترم رينو تيدأو. تيزغاجرم تي نحن الزين الذي غا جعل فعل، يعني غاكو كو اذهب غاكو، خليه يروح، خليه يروح، غاشكا خليه ياكل، يعني مثل اجعله ياكل. تشيا نوم، غشيا خليه ينام. إذن هذا اللغة يعني مثل أن يجعل الشيء يعني. تزغاجة رم، تزغاجة يجا يقرأ الر، الر والميم هنا الذي، تزغاجرم الذي عم بصير اسم مفعول به أو اسم مفعول به، اسم مفعول به. ها تزغاجرم قيواترم رينو تدأو. نحن دائما نستمع إلى قول الذي يدرسنا، الذي يعني تزغاجرم يدرسنا قيواترم الذي يقوله رينو دائما تدأو نستمع. إذا نحن نستمع إلى قول المدرس. تزغاجرم يؤرم رينو تدأو. تزغاجرم يؤرم قيواترم، قيواترم رينو تدأو. تحته تغاسة تزجاغ نقبغم جري ديبا تجاغ. تغاسة البارح، البارحة. تغاسة البارحة، تغاسة تزجاغم. ت نحن، ز الذي، يجن قراءة، الغاء، الغاء فتحة فعل ماضي. الذي درسناه امبارح، الصفحة اللي درسناه امبارح، هلأ كمان عمنا ندرسه. هلأ نقبغم صفحة جري الآن، جري ج الآن، جري والآن أيضا جري نيبا تيجاغ أيضا اليوم درسناه. نيبا اليوم، تغاسة البارحة، نيبا اليوم، تغاسة البارحة. أما بكرة لسه ما مر معكم، بمر معكم. إذن تغاسة تزجاغ نقبغم جري نيبا تيجاغ. تغاسة البارحة تزجاغ نقبغم الصفحة الذي قرأناه، التي قرأناها جري، والآن أيضا اليوم نقرأه، قرأناه، ما نقرأه، تيجاغ، قرأناه، يعني الصفحة اللي قرأناها امبارح واليوم كمان قرأناه. هذا اللي معناه تيجاغ. نمج نقبغاج تراغجاغ. نمج أيضا، نمج أو بمج، نمج أو بمج بنفس المعنى، غيره، غيره، نمج، نمج غيره، يعني نمج غير زلمة مثلا، نمج تكل غير كتاب، نمج تصف غير إنسان، إلى آخره. نمج وبمج كمان نفس المعنى. بمج نقبغاجي تراغجاغ، نقبغاجي صفحة جديدة، ت نحن، را في الماضي، غجاغ درسونا، تراغجاغ يعني نحن درسونا، تراغجاغ درسونا. نمج، نمج نقبغاجي تراغجاغ، تراغجاغ. نمج غير، نقبغاج صفحة جديدة، تراغجاغ يعني درسونا، تراغجاغ درسونا، لأنه في حرف الغين بالأخير معناته صار بالماضي، صار بالماضي. تراغجاغ، تراغجاغ. يجن قراءة، راغ جاغ جعلوه يدرس، تراغ جاغ جعلونا ندرسه بالماضي، بالماضي. السؤال هنا في جملة هنا وأنت يجنم ويقوى، يجن دراسة، يجنم بالدراسة، للدراسة، يعني الميم هنا عم بيصير يا اسم مجرور يا مفعول به. بس بعده مباشرة بدي يجي فعل مصدره يائي، أوله ياء، أوله ياء، ويجنم ويقوغا. انتبهوا على يقوغ، يا يائي مصدر ويقوغا. أنت يجنم للدراسة تنتبه، يعني أنت عم تنتبه للدراسة، عم تجتهد، عم تنتبه، عم تجتهد. ويقوغا، يقوغن اجتهاد، انتباه شديد أو اجتهاد. يقوغا. تحت أعزائي الطلاب في مستطيلات هون، يعني في كلمات بتحسن بتركبهم على، في حرف الدال، الدال مثلا بتحسن بتنقي الدال مع واحد من هول، بسؤال دغو، دغو. مثلا أول حرف الدال، ثاني حرف غنى، غنى حد، غنى حد، غنى حد أو حدود، غنى. غو يعني لحاله ما بيجي، وغو كمان لحاله ما بيجي، غو وغو لحاله ما بيجي. منعيد الدرس بسرعة أعزائي الطلاب من الأعلى. غو وغو. على اليسار تغواس، تغواس البارحة، تغواس البارحة. تيغو نجتهد، تيغو نجتهد، تيغوز ونحن نجتهد، ونحن نجتهد. آها، نقبغ صفحة، نقبغ صفحة، نقبغاج صفحة جديدة، نقبغاج صفحة جديدة، نقبغ لحالة صفحة، نقبغاج صفحة جديدة. تشم غبشنو، تشم غبشنو، شغبشن معناته نسيان، ت شغبشن نحن ننسى، تشم غبشن لكي نحن لا ننسى، تشم غبشنو لكي نحن لا ننسى أيضا. يجنم تيغوغو، عنوان الدرس يجنم تيغوغو، يجنم بالدراسة أو للدراسة، نجتهد، نجتهد بالقراءة، بالدراسة. تيجاكو تكو، تيجاكو تكو، نحن يجاكو، للقراءة نذهب. إذن كو اسم فاعل، مثل ما قلنا كو اسم فاعل، تكو نذهب. تيغوغزة تيجا، ندرس بانتباه ونحن ننتبه. تيغوغزة تيجا، ندرس ونحن ننتبه وبانتباه. تيزغاجرم قيواترم رينو تيدأو. تيزغاجرم الذي يدرسنا، قيواترم الذي يقوله، رينو دائما تيدأ نستمع. إذن نحن نستمع لما يقوله مدرسنا. يعني هيك بده يكون اسمه تيزغاجرم قيواترم رينو تيدأو. تغواسة تزجاغ نقبغم جري نيبا تيجاغ. تغواسة البارحة تزجاغ الذي قرأناه، تزجاغ الذي قرأناه صار بالماضي. هاي تزجاغ، صار 4 كلمات، فليكن كلمات أو مع سوابق. ت نحن، ز الذي، يجاغ يجن قراءة، غ غ فعل ماضي. تزجاغ الذي قرأناه، نكبغم الصفحة الذي قرأناه، جري والآن أيضا نيبا اليوم تيجاغ درسناه، تيجاغ درسناه. نمج نكبغاج تراغجاغ، وأيضا درسونا صفحة جديدة، نمج نكبغاجي، نكبغاجي صفحة، نكبغاجي صفحة جديدة أيضا. تراغجاق درسونا، تراغجاق درسونا. هون سؤال تحت، و يجنم ويقوغا، أنت تجتهد بالدراسة؟ طبعا الجواب بدك تقول أر س يجنم سيقوغو، أر س يجنم سيقوغو. هون في مستطيلات ممكن تركب من الكلمات من مستطيل لمستطيل، نقراهن د غنى حد غو غو ما إلن معاني. أعزائي الطلاب، ننتقل الآن إلى كلمات الدرس. تواسى البارحة، تواسى البارحة أو تواس، تواس أو تواس نفس الشيء. تواس البارحة، تواس البارحة. يقوغو، يقوغو يجتهد، اجتهد، يقوغ، اجتهد، يقوغ فعل أمر، اجتهد. الزه، كلمة زه لمن بيجي بمنتصف الكلام، بمنتصف الكلام معنى أو بآخر الكلام بيجي معناته بينما ونحن، بينما ونحن. الزه إلى 4 5 معاني، بس هون وبينما تيغوغزة ونحن نجتهد. نقبغ صفحة، نقبغ صفحة، نقبغ صفحة. شغبشن نسيان، شغبشن نسيان، شغبشن نسيان. شغبش انسى، يعني بدون النون الشغبش بصير شغبشن مصدر، شغبش بصير قش أتلابسة، يعني جذر الكلام شغبش انسى، شغبشن نسيان. قوة لما بيجي بآخر الفعل بصير اسم فاعل. يجا يجاكوا، تخ تخاكوا، لجا لجاكوا، ين ياكوا، ين يعني عم بيطين ياكوا طيان إلى آخره. الراء بآخر الكلام، بمنتصف الكلام الراء إذا في قبله فعل وبآخره كمان بعده فيه بصير أثناء، الذي أثناء، الذي أثناء، الذي أثناء. وتن أذاع أخبر أعلم، وتن أذاع أخبر أعلم. دأون استماع، دأون استماع، دأون استماع. نيبة اليوم، نيبة اليوم، تغاس البارحة ونيبة اليوم. أعزائي الطلاب، أما درس القواعد فهو الدرس السابق، الدرس السابق هو بقواص أو نايخر. تيقوب سخر بقواص أخر تقوى الشغك، بقواص قزرق وخمرة، بقواص أو نايا خمرة. بقواص قزرق وخر تشاغك نيفق، بقواص أو نايا خم، قد غنفنك. أعزائي الطلاب، الأسماء في أسماء نوعين، أسماء عامة وأسماء الأسماء الخاصة. الأسماء العامة أخذته، أما الأسماء الخاصة هو أسماء الأشياء، يعني مثل جبل له اسم، أسماء العائلات، أسماء العادية عبد اللطيف عبد الله، أسماء القرى، أسماء المدن، أسماء الأنهار. إذا قلت نهر هذا اسم عادي، أما إذا قلت نهر بردة صار اسم خاص. البحار، الجبال، الأمكنة، البحار، المحيطات، القارات، هي أسماء خاصة. عندما تبدأ بكتابتها يجب أن تبدأ بكتابتها بحرف كبير. مثلا داماسك، مثلا داماسك، بردة البي كبيرة، قاسيون القاف كبيرة، مثلا محمود الميم كبيرة. إذن، الأسماء الخاصة هي الأسماء التي تطلق على المدن والأنهار والحيوانات والجبال كذا. هدول بدك تكتب اسمهم، بدك تكتب اسمهم، تبدأ كتابة اسمهم بحرف كبير، بحرف كبير. أعزائي الطلاب، إلى هنا ننتهي من هذا الدرس. أرجو أن تكونوا قد استوعبتم الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.